السلام عليكم ورحمة الله. إذا حصة جديدة في إطار سيستم ديكسبلوطاسيون، واليوم غادي نهضروا على لانستالاسيون دان سيستم ديكسبلوطاسيون. غادي ناخدو كنموذج كوم سيستم ديكسبلوطاسيون لانستالاسيون تاع الويندوز اكس بي. إذا هادي هو ليكرون تاع الويندوز اكس بي اللي تيبان عندنا هنا سيغ ايكرون، ولكن قبل ما غادي نوصلو ليه غادي نشوفو كيفاش غادي ندوز هاد المراحل تاع الانستالاسيون. اذا اول حاجه غادي نبداو بها هي الكونفيغوراسيون ديال البيوس. دابا البيوس كنعرفو اشنا هو البيوس. اذا هنايا اول حاجه غادي نبدا فيها هي الكونفيغوراسيون، بمعنى غادي نشوف البيوس ديالي مناش من سيبور خصو يديماري باش نبدا الانستالاسيون. داك الديماراج الاول اللي كيديماري به هو اللي كيتسمى البوت، يعني بور بوتي سوا من هذاك السي دي روم ولا الدي في دي روم اللي داير انا في الليكتور، ولا الا كان عندي سيستم ديكسبلوطاسيون سيغ كلي يو اس بي. وهنايا باش نربط كلي يو اس بي بوتابل و سي دي روم بوتابل، هادي سي اون فاسون دابا نهضروا عليها من بعد. هنايا باش ندوز بهاد لي زيتاب خصني على الاول اين فوا ملي كنشعل لورديناتور كاينين واحد توش دي توش ولا اون سول توش، يعني يقدروا يكونوا اكثر من اون توش اللي خصني نورك عليهم باش ندخل السيت اب نتاع البيوس، يعني الريغلاج نتاع البيوس. كاينه سوبر، كاينه ديل، كاينه اف 2، كاينه تاب، كاينه اف 1، كاينه اف 12 وانسي دو سويت. غير هادو فين غادي نعرفهم؟ هو ملي كنديماري لورديناتور، يعني اول مره كنشعلو كيبان عندي هاد ليكرون هذا نتاع البيوس. يعني هنايا تعطيني البيوس اووردز، السنه ديالته 84/2000، يعني هو قديم بزاف. ولتحت كاع عندي بريس ديل تو انتر سيت اب. اذا خصني نوريك على توش ديل. الا كان عندي كلافي اون انجلي راه مكتوبه فيه دي او ال، ديل ديليت. اذا كان فرونسي راه هي سوبر، اس يو بي بي ار. يعني كنوريك على سوبر وغادي ندخل البيوس. اذا هنا هو السيت اب نتاع البيوس. كنمشي في المنيو الفوقاني وغادي نمشي للبوت، يعني راه كاين بزاف نتاع لي منيو، غير غادي نمشي انايا البوت هي اللي مهمه، داكشي علاش مسيليكسيونيها بوت. وهنايا في البوت كاينين عنده هذا البيوس هذا عنده 4. يا اما فيرست بوت ديفايس غادي يمشي للفلوبي درايف، يعني هو الليكتور دو ديسكيت، ولا السكند بوت ديفايس هو السي دي روم، ولا ثيرد بوت ديفايس هو الهارد درايف هو الديسك دور. اذا هنايا تنحدد لي انا بالضبط شكون هو اللي غادي يخاطب في الاول. هنايا خصني نشوف مثلا انا بغيت انستالي من السي دي روم، اذا غادي نديرها هي الفيرست، يعني غادي ننزل بلي توش نتاع الديريكسيون راه هما لي منيو عندي هنا في اليمين، سيليكت سكرين، كاين سيليكت ايتم، تشينج اوبشن. هنا غادي نجي لي توش دو ديريكسيون، وغادي نبقى تنورك حتى نوصل مثلا للثاني، وغادي نورك على بلس تيطلع للفوق، موان تينزل لتحت حتى نحطو في الاول. يعني غادي يولي عندي في الاول مبقاش عندي فيه مكتوبه فيه فلوبي درايف، ولكن بقات عندي فيه سي دي روم. هنا كنقول لي بانه اول حاجه غادي يخاطبها هو السي دي روم ماشي الفلوبي درايف، وبالتالي ندير الثاني هو الهارد درايف هو الديسك دور. يعني اين فوا من السي دي يدوز الديسك دور. اذا تنقول ليه منين غادي يدير. هاد راه ما فيهش الكلي يو اس بي. الا كان عندي شي بيوس جديد راه غادي نلقى فيه الاموفيبل، يعني اي حاجه كتركب في البور نتاع اليو اس بي. من بعد غادي ندير اف 10 اللي هي سيف اند اكسيت، يعني باش نخرج نورك على اف 10 هي انغوجيستري سوفغاردي اي كيتي، وغادي يديماري. يفو ملي غادي يديماري غادي يمشي دابا لليكتور سي دي وغادي يخاطبو، وغادي يشوف واش فيه واحد السي دي. الا فيه واحد السي دي غادي يشوف فيه واش فيه سيستم ديكسبلوطاسيون. هنا هو لقى فيه بانه راه فيه سيستم ديكسبلوطاسيون، وتعطينا هذا الميساج ابوي سور نامبورت كيل توش بور ديماري دو سي دي روم. اذا تنورك على اي توش كيف ما كانت اونتري اسباس اللي كانت، وغادي يبدا لانستالاسيون. دابا هنا غتبدا لو بروغرام دانستالاسيون
دابا تيانسبكتي غير الماتيريال، تيشوف الماتيريال اللي عنده، كارت جرافيك، لا رام، البروسيسور وانسي دو سويت، كاع داكشي اللي هو ماتيريال تيانسبكتيه باش يجمع هذوك المعلومات باش يبدا عليهم غادي يبني لانستالاسيون ديالو. اون فوا كمل لانسبكسيون تاع الماتيريال تتخرج عندي هاد لا فونيتر اون بلو اللي فيها انستالاسيون دو ويندوز. لتحت ابويي سور F6 بور انستالي ان بيلوت سكازي او رايد. هنا تيشوف واش فيه واحد ماتيريال اخر، اركتيكتور اخرى. هذيك سكازي حيت اصلا قليله فاش كاينه وكانت قديمه وكانت غاليه، يعني ما كايناش كاع بلا ما تصدوا راسكم معاه. يعني انا غادي نمشي ديريكتومون ما ندير والو، غادي يدوز l'écran الثاني اللي هو باقي في l'installation. Appuyez sur F2 pour lancer la récupération système automatique. هنايا pour une récupération نتاع السيستم. الا كان هاد الديسك ديور اللي عندي مثلا كان فيه واحد السيستم ديكسبلوطاسيون وما بقاش تيديماري وقعوا فيه مشاكل، اذا pour réparer هذيك داك السيستم pour la récupération d'un système. هنايا l'installation de Windows, changement de fichier, télécharger, chargement des fichiers. هنايا يعني تيبقى تيشارجي لي فيشي كونسيرنون الماتيريال، حيت لان كلشي على الماتيريال. من بعد l'installation de Windows XP professionnel. إذا هاد لا فيرسيون هادي Windows XP professionnel وفي باسيونتي غادي يبقى واحد 5 سكوند تقريبا وغتخرج عندي هاد لا فونيتر. هاد لا فونيتر هنايا تبدا دابا تبدا لانستالاسيون تاعت لي يعني داز من المرحله نتاعت الماتيريال، داز دابا المرحله نتاعت اللوجيسيال. اذن هنايا تيقول لي واش بغيتي تانستالي الويندوز اكس بي. الا بغيت تانستاليه دابا وراك على اونطري. pour réparer ولا récupérer une installation de Windows XP appuyez sur R. انا غادي نوريك على لتوش R، واخا مكتوبه تما ماجيسكول راه غير كتعني غير لتوش R، la touche R اللي كاينه في الكلافي. pour quitter le programme d'installation sans installer Windows XP appuyez sur F3. إذن لا توش دو فونكسيون F3 دوك لي توش الفوق اللي كاينه من F1 حتى ل F12 كنمشي ل F3. F3 سي كيتي لانستالاسيون، ما باقيش تانستالي يعني غادي يخرج من لانستالاسيون. R pour réparer إلا كانت ديجا واحد لانستالاسيون كانت قديمه وقعوا فيها مشاكل وبغيت نصلحها. انتر سي بور كونتيني. اذا بغيت نانستالي دابا ما بغيتش نريكوبيري شي حاجه، اذا ولا بغيت ريباري شي حاجه يعني غادي ندير اونطري. اون فوا وركت على اونطري كتجي عندي هاد الاويلا كتسمى ولا لا ليسونس، يعني واحد الكونطرا ليسونس. هذه كونطرا ما بين داك اللي بيستعمل وما بين شركه مايكروسوفت. هي لو كونطرا اونتر شكون بيرسون فيزيك ولا مورال، يعني شخص ولا شركه، وهو لو بينيفيسيير و المايكروسوفت، شركه مايكروسوفت. هنايا كتم غادي بلي توش يعني باج اون هو باج اون با اللي كاينين في الكلافي باش نقرا هاد الكونطرا هادي. الا كنت متفق عليها راه تندور على F8 بو اكسبتي. سينو الا ما كنتش متفق كندير ايشاب وتنخرج من الانستالاسيون ما كنتش تنانستالي. اذا بور انستالي خصني نوريك على توش F8. اون فوا وركت على توش F8 غادي يخرج عندي هاد لا فونيتر هادي اللي فيها كيبان ليا سي ويندوز مايكروسوفت ويندوز اكس بي بروفيسيونيل. اذا هاد الاورديناتور هذا ديجا فيه واحد لا فيرسيون تاعت ويندوز اكس بي بروفيسيونيل انستاليا فيه، وكان فيه شي حاجه اخرى غادي نلقى فيه شي حاجه اخرى. اذا هنايا كاينه ديجا واحد لانستالاسيون. هنا pour réparer l'installation de Windows XP sélectionnez et appuyez R. sélectionner بمعنى يكون كانوا مثلا عندي هنا سي وكاين عندي مثلا دي و او، يعني بزاف نتاعو على بارتي في ديسك ديور ولا بليزيور ديسك ديور وكل واحد فيه ان سيستيم ديكسبلوطاسيون، وبغيت نريباري ولا نريكوبيري هذاك السيستيم ديكسبلوطاسيون اللي كاين فيه. سينو هنا اش غادي ندير؟ ما غاديش ندير R pour réparer، غادي ندير غير تو سامبلومون échappe ne pas réparer. غادي نوريك على توش échappe وغادي نجي لهاد لا فونيتر هنايا. هاد لا فونيتر هنايا كتعطيني راه هو لو ديسك زيرو، يعني الديسك ديال الاولاني. انا كاين فيه هاد الاورديناتور فيه ديسك واحد وفيه بارتيسيون وحده، يعني ديسك زيرو هو الديسك ديال كامل، وديك سي اللي عندي تما راه هي لا بارتيسيون اللي كاينه فيه. الا كان عندي ان ديسك ديور واللي فيه دو بارتيسيون غادي نلقى ديسك زيرو ونلقى فيه مثلا سي و دي.
الا كانوا عندي جوج نتاع لي ديسك ديور كل واحد مستقل بذاته، غادي نلقى ديسك 0 وديسك 1، وغادي نلقى مثلا سي و دي، وغادي نعرف بانه راه هذاك راه نتاع ديسك 0 راه ها البارتيسيون ديالو، والديسك 1 ها البارتيسيون ديالو. هنايا عندنا ديسك واحد، ديسك ديور واحد، وبارتيسيون وحده راه هي بارتيسيون 1 اللي فيها 65523 ميجا اوكتي. ماشي عن ديسك ديور اللي هو كبير بزاف، ولكن وافي بالغرض باش انستالي الويندوز اكس بي. اذا اش غادي ندير دابا؟ غادي نوريك على اونتري بور انستالي في هذيك لا بارتيسيون اللي كاينه. اذا هنايا غادي يخرج لي ثاني واحد الميساج، وغادي يطلب مني واش انولي ولا نكونتينيي لانستالاسيون. بور اوبتينير لانستالاسيون اون utilisant cette partition appuyez sur C، يعني تورك على توش سي. غادي يورك على توش سي، وهنايا تيقول لي دابا هذيك لا بارتيسيون اللي كاينه سي سميتها بارتيسيون 1 ان تي اف اس اللي فيها 65523 ميجا اوكتي، غادي يفورماتيها. يعني بيفورماتيها يعني يصوب لها لا فورم ديالها. يعني فورماتي ما كتعنيش هي افاسي، ما كتعنيش هي سوبريمي، كتعني هي تهيئة القرص. تهيئة القرص باش يستقبل فيه لي فيشي، وتهيئة القرص كتكون على حساب كل سيستيم ديكسبلوطاسيون، وكل اورديناتور. مثلا لي بي سي عندهم سيستيم ديالهم تاع لي فيشي، الماك عنده سيستيم تاع لي فيشي، وانسي دو سويت. هنا عندي ثلاث الحالات، يعني فورماتي لا بارتيسيون اون اوتيليزون لو سيستيم دو فيشي ان تي اف اس، يعني فورماتاج رابيد، ولا فورماتي لا بارتيسيون اون اوتيليزون لو سيستيم دو فيشي ان تي اف اس ماشي رابيد. يعني كاين الفورماتاج فيه دو نيفو، كاين البا نيفو والهو نيفو. اذا هنايا كندير يعني اللي هي لي بلو مثلا بلو رابيد اللي انا ديجا هو مفورماتي باش ما يعني ما ياخذش الوقت بزاف، ونورك على اونتري بور كونتينيي. دابا هنايا بيبدا الفورماتاج. اذا هنايا الفورماتاج راه باش يبدا الفورماتاج هنا تيفاسي لو كونتيني نتاع الديسك ديالو، يعني كاع داكشي اللي كان فيه من قبل تيتمحى. يتمحى بحال يقبط واحد الباتيمون ويعني بيريبها كاع كاملها وتبقى غير الارض، غير الساس، عاد بيجي وبيدير بلان اخر وبيقسم على حساب فين ما يحط ديك الدار ولا ديك الباتيمون على حساب يعني المساحات ديالها، وفين بغى يدير لي بارتمون والتقسيم تاع البيوت فيهم ولي الشومبر المرافق كلها هما على حساب الناس اللي غادي يجيو في، يعني على حساب لي زانفورماسيون اللي غادي تستوكاو في هاد الديسك ديور. هنا صافي هو تيبدا veuillez patienter pendant le formatage de la partition. هنايا السي راه هو ديال بارتيسيون جديده فيرج، وتيبدا تيفورماتي فيها، وتم غادي بورسونتاج حتى يكمل. هنايا دابا pour installer Windows XP sur l'emplacement sélectionné appuie sur entrée. هنا اسباسمون، هنا emplacement واحد هو اللي عندنا، هاد الاسباس اللي هو نون بارتيسيوني. هنايا عندي لا توتاليتي تاع الديسك دور. الا بغيت نخليه هكا يبقى عندي سي فيه ديك 65531 ميجا اوكتي، غادي نورك على اونتري. الا بغيت نقسمها هنايا اللي كنسولني على البارتيسيون، هنا فين داك البارتيسيون، يعني غادي نمشي للسي ونقول ليه كريي، وغادي يقول لي هاد البارتيسيون شحال بغيت تعطيها. وغادي نقول لي مثلا الا بغيت نعطيها 30000 يعني تقريبا 30500 لا مواتي، غادي يقسمها، غادي يعطي للسي ديك 30000، وغادي نجي ونقول لي هذاك البقيه، وغادي نقول لي ديك البقيه ديرها قسمها عاوتاني ولا ديرها كامله وديرها الدي. هذه هي البارتيسيون فين التقسيم نتاع الديسك دور. وتولي عندي الديسك دور زيرو اللي فيه السي والدي، يعني هاد البارتيسيون يعني تيتقسم يعني لوجيك. هنا غادي نورك على سي بور كريي، ولا غادي نورك على اونتري بور انستالي. لان هنايا تيقول لي واش لا توتاليتي ديالها، وعندي تما راهي 65523، اذا انت نمسحها ونطابي مانيولمون 30500 مثلا، ولا اقل ولا اكثر على حساب التقسيم اللي بغيت نقسم
انايا الديسك دور ديالي. من بعد غادي ندير سي بور كريي، وخليناها كاملة لانه ديجا ما فيها ما يتقسم. كون كان بعدا واحد تيرا ولا 500 جيجا ولا شي حاجه اللي تقدر تقسم، اما هذا العدد هذا ما فيه ما يتقسم، غادي نخليه كله هو. من بعد غادي ندير اونتري فورماتي رابيدمون ولا فورماتي ان تي اف اس، وغادي يبدا دابا لانستالاسيون. دابا الفورماتا كمل الفورماتاج وبدا دابا تيكوبي لي فيشي، تيكوبي لو فيشي وتيعطيني لتحت السميه تاع لي فيشي تيبدا تيكوبي. اون فوا ملي تيكمل تيروديماري، غادي يروديماري. دابا ما غاديش نوريك على نابورت كيل توش بور ديماري لانه ديجا ديمارا منه، ديجا دابا ديمارا لقى حيت باقي في البيوس بانه اول حاجه يعود يخاطبها هو السي دي روم. انا راه خاطب السي دي روم ولقى باقي فيه سي دي روم اللي فيه السيستم ديكسبلوطاسيون، وباين واش بغيت تعاود ما غاديش تلقى حتى شي حاجه، هو راه غادي يفوتها وغادي يدوز للثانيه اللي هي الهارد درايف. اون فوا داز الهارد درايف غادي يبدا عندي دابا هو الديماراج نتاع الويندوز اكس بي. اون فوا تيديماري دابا ضرب 3 زيتاب في لانستالاسيون. دار الاولانيه كوليكت دانفورماسيون اللي جمعوا مع الماتيريال، لي ميزاجور ديناميك، بريباراسيون دو لانستالاسيون. دابا هو كاين في انستالاسيون دو ويندوز ولا فان دانستالاسيون دون انفيرون 34 مينوت. ديك 34 مينوت راه غير انفيرون، يعني غير وقت اللي ماشي هو حقيقي، استيمي على حساب لا رابيديتي وعلى حساب لا رابيديتي تاع الاورديناتور اللي عندي، يعني على حساب البروسيسور اللي فيه الرام اللي فيه الديسك ديالو انسي سويت. تقدر تكون هذيك 34 اكثر ولا اقل على حساب الاورديناتور. تكتب غادي لانستالاسيون، تجي لانستالاسيون دو ويندوز. هنايا الاوبسيون ريجيونال اي لانغويستيك. اذا هنايا غادي تيطلب مني باش نحدد ليه مثلا الموقع الجغرافي ديالي، اشنو هي اللغه اللي بغيت ندير، واش فرونسي واش اونجلي واش عربيه واش شينويه جابونيه على حساب. وبالتالي كنحدد ليه اشنو هو النوع نتاع لي نومبر اللي كنستعمل، العدد العشريه 1 2 3 4 5 9، وبالفاصله 00 يعني دو شيفر ابخي لا فيرغول، يعني وقت ما طبيت شي رقم غادي يخرج ليا بهذاك 1 2 3 يعني بالارقام العربيه. درتو مثلا بسيستم ديكسبلوطاسيون عربيه نتاع يعني تاع الموين اوريون الشرق الاوسط. هنايا الا درت الارقام غادي يخرجوا لي الارقام الفارسيه، داك 1 و 2 و 3 الارقام الفارسيه. السامبول مونيتير عندي تما هنايا فيه لورو، نقدر هنا نبدل ديك الساعه واش بغيت ندير الدولار ولا بغيت ندير الدرهم ولا سي بوسيبل. هنا تنبدل يعني تنحدد كلشي. حتى الساعه مثلا راه غتكون عندي مثلا جوج الارقام دو بوان، جوج الارقام دو بوان، جوج الارقام يعني الساعه كتمشي حتى 004 يعني هي 12 الليل، يعني غادي بحال 16 هي 4 العشيه، ولي مينوت فيهم جوج تا هما الارقام مثلا 27 30، ولي سكوند تا هما فيهم جوج الارقام. لا دات الا كانت كورت تيكون فيها مثلا بحال 17 النهار، 09 هو الشهر، وربعه الارقام في السنه 2017 2018 2020 وانسي دو سويت. ولا كانت لا دات لونغ غادي يكون السميه نتاع النهار لاندي ماردي، و لو نومبر ولا الرقم تاع النهار مثلا 17 30 31 01، ولو موا مكتوب كامل سبتمبر كامل ماشي سبت ولا يعني كامل، جانفيي فيفريي وانسي دو سويت، و لاني بكاتر الشيفر تا هو. و لومبلاسمون سي لا فرونس. نقدر نبدل هنايا مثلا لومبلاسمون نعاود ردو مثلا فرونس لا بلجيك مثلا، والكلافيي راه عندي تما كلافيي فرونسي بلج. نقدر ندير هنايا نحيدو ندير مثلا كلافيي فرونسي فرانس. كنكتب بالعربيه نمشي نورك على اجوتي ونمشي وناجوتي مثلا كلافيي اغاب، ونمشي مثلا كلافيي اغاب غادي نلقى فيه السعوديه العراق نلقى فيه تونس الجزائر، وندير مثلا كلافيي اغاب ماروك وندير لي اجوتي.
اون فوا حددت المسائل تنورك على البوطون ابليكي اوكي، وندوز دابا تيطلب مني باش نعطي ان نو لهاد لورديناتور. اذا تندير لو نو نتاع اللي تسميه داك لورديناتور او لورغانيزاسيون الا كانت ماشي اوبليغاتوار، ولكن مثلا بحال عندنا في لاصال انفورماتيك غادي ندير مثلا البوست الاول غادي نسميه بوست 01، الثاني 02، الثاني كل واحد باش الا دخلوا حتى في لي ريزو تعرف مع من انايا مكونيكتي وتعطي لو نون. دابا غادي يجي عندنا هنايا الحاجه اللي هي مهمه، هو الكلي، الكلي نتاع البرودوي. وهذه هي اول حاجه خاصها تكون بيديه، يعني قبل ما نبدا لانستالاسيون، لانه الا جينا حتى لهنا دابا في لانستالاسيون شحال الوقت دوزنا وما عندناش لا كلي، اذا بحال هادشي اللي كله هو درناه مشى هباء منثورا. يعني اول حاجه تكون عندي تحت اليد ديالي هي هاد الكلي لا ليسونس، لا ليسونس اللي كتشرى تاع سيستيم ديكسبلوطاسيون. وكيف قلت لكم مثلا الا شريتو شي اورديناتور وديجا تشرى معاه سيستيم ديكسبلوطاسيون ويندوز، راه حتى تكون لاصقه فيه، راه لاصق يعني سير على لو بواتي غادي تلقاو ديك لاكلي بداك السيستيم ديكسبلوطاسيون اللي فيها. الا كان فيها ويندوز اكس بي راه فيه داك الرقم وكنبقى محافظ عليه، لانه يمكن ليا به هو ميغري السيستيم ديكسبلوطاسيون الجديد، يعني ندير به يعني لا ميزاجور. وتما الا درت لا ميزاجور راه ما غاديش يطلب ليا لا كلي، وما غاديش تخرج لي ديك اللي كتكون في لي من تحت السيستيم ديكسبلوطاسيون نو اكتيفي، ولا خصك تاكتيفيه ولا شي حاجه. اذا هنايا غادي خصها تكون عندي دوك 25 كاركتير اللي كيكونوا يعني حروف ارقام او الحروف ماجيسكول وكنطابيهم. اون فوا طابيت هذوك لي 25 كاركتير تمشي بسويفون. دابا كيقول لي اعطيني واحد لو نو اللي غادي تدخل به، يعني هنايا المود باس نتاع الادمينستراتور، يعني كنشعلو تيعطيني هذاك المود باس. الا ما طبيت ليش هذا المود باس ممكنليش ندخل، يعني باش ماشي اي واحد يجي يدخل ليا الاورديناتور ديالي. وبالتالي لانه كيعطي بزاف الناس تيستعملوا لي زورتان ديال مثلا يانستالي لك ولا ديزانستالي لك ولا يسيبريمي شي حاجه بار اكسيدون. اذا هنا تبروتيجي الاورديناتور بان مود باس، ولا بغيتي يستعملوا معك شي واحد اخر راه تتكري ليه اون سيسيون بحال انفيتي ولا شي سيسيون اللي غادي يكون ما غاديش يكون فيها بيان سور ادمينستراتور، غادي يكون غير يوتيليزاتور عادي. باش تيلي انستالي شي حاجه ولا يغير فيها تيحبسوا الاورديناتور تيقول لي فو نافي با لو دروا دانستالي ولا دو موديفيكي. اذا هنايا بقى لينا صافي دابا غير الريغلاج نتاع لور والفيزو اورير، يعني فين كاين هنايا في التوقع الزمني ديالي. جي ام تي بلس 00 راه هو الجرينيتش، ولا كنمشي كنديفيلي تما نمشي على حساب العواصم نتاع الدول مثلا، او ماشي كاع العواصم ولكن كاين ازمنه مثلا بحال المغرب غاتلقاش غاتلقى كازابلانكا وانسي سويت. تنحقق لا دات او لور بديك لو شوا اللي خديناهم في لانستالاسيون. راه قلنا ليه لا دات لونغ يعني فيها لاندي 17 سبتمبر، او لور راه فيها يعني دات 24 ماشي 4 يعني 16. هنايا قبيله كانت 34 مينوت دابا هي واحد 30 مينوت، يعني واحد دازت واحد 3 مينوت في هادشي اللي درنا. صافي تكمل لانستالاسيون كيجي هنا الترحيب بيانفيني دون سو سيستيم ديكسبلوطاسيون دو مايكروسوفت. وانتم غادي بداك البوطون تحت سويفون ميرسي دافوار اشتي مايكروسوفت، يعني اشتي ماشي كوبيي، و حتى الاخر وتندير تيرميني. هنا راه تيكون يعني بلو سون. وكنجي المرحله ما قبل الاخيره، هو ملي كنكمل لانستالاسيون تيولي عندي واحد المشكل هو نتاع لي بيلوت. يعني قد يكون شي حاجه اللي ما خداماش مثلا بحال هنا في هاد الفونيتر كاع تقول لي فيهم بوين دانتيروغاسيون بالصفر اكسكلاماسيون. اش تقول لنا الاورديناتور هنايا؟ لانه ما لقيت دي ماتيريال، ولكن راه ما انستاليتهمش، يعني ما انستاليهمش لانه ما عندوش اللوجيسيال ديالهم. مثلا تما كاين عندي واحد الاوديو ديفايس، يعني هذه كارت الصون راه كيعرف بانه عنده كارت الصون ولكن ما انستالياش. واحد الكونترولور دو بوس اس ام، واحد الكونترولور ستوكاج دو ماس
يقدر يكون ديسك دير ولا سي ليكتور نتاع سي دي ولا دي في دي ولا كنترولور فيديو يعني كارت جرافيك حتى هي راه لقى كارت جرافيك ولكن راه ما مأصطلياش يعني خدامه يعني بالقيل يعني لا تتافيش ليا ولكن الا بغيت نخدم فيها شي حوايج اخرين نقدر مثلا نبي نخدم مثلا دي فيديو ولا شي حاجه ولا دي جو وما غاش يقبل ليا لانه الكارت جرافيك ما مأصطلياش ما عطيهاش داك نقول مثلا الكميه تاع باش يافيشي هذوك لي زيماج داك لو بوا ديالو. كاين واحد الفينجر برينت يعني هذا تاع لا سيكوريتي هادو كلهم اللي فيهم بوان ديكسكلاماسيون دانتيروغاسيون راه عرف بانه عنده ماتيريال ولا بيريفيريك انكوني عرف بانه كاين واحد الماتيريال ولكن ما حدد ليه حتى اش يكون واش كارت الصون ولا كارت فيديو ولا هادو اذا خصني نانستاليهم. اذا اول حاجه الا كان عندي واحد الكارت مير تكون عندها ديما مع واحد الكتاب ديالها والسي دي داك السي دي تيكون فيه لي بيلوت نتاع سيرتو بحال لي بيوس بحال كنهضر عليهم الشيبسيت ديالهم يعني كاينين ولا الا كان فيه مثلا بحال الكارت جرافيك هنايا والكارت الصون اللي هما انتيغري فيها يعني غادي يكونوا في هذاك السي دي نتاع الكارت مير يعني الكارت مير بداك يعني الماتيريال اللي هو انتيغري فيها. سينو ولا مبقاش عندي هذاك السي دي ولا كندخل كنشوف مثلا اش من اورديناتور اش من كارت مير عندي واش ديل واش ازوس وكنمشي لازوس.com ولا ديل.com وندخل للسيت في الانترنت ونمشي لسيبور سيبور غادي نمشي ونقول ليه درايفر ولا بيلوت وتما بيلوت وغادي نلقاهم كلاسيين ها البيلوت نتاع البيوس ها البيلوت نتاع الكارت جرافيك ها البيلوت نتاع الكارت الصون وانسي دو سويت وتما تنتيليشارجيهم ونعاود نانستاليهم يعني دوبل كليك وتم غادي لانستالاسيون ونولي تنشوف بانه هاد اللي كان فيهم بوان ديكسكلاماسيون ولا دانتيروغاسيون بالصفر بداو تيطيروا وكل وحده كتبان شدات بلاصتها ولا خدام كلشي. اول حاجه ديما نعود نشوف يعني لي درايفر لي بيلوت. اذا هاد الجيستيونير دو بيريفيريك فين غادي نلقاه؟ اذا تنمشي البوطون ديماري وكنكليك على ديماري كنمشي للبانو دو كونفيغوراسيون غادي نلقى بانو دو كونفيغوراسيون غادي نكليك على بانو دو كونفيغوراسيون من بعد غادي نمشي بيرفورمانس اي مانتونونس نكليك عليها نكليك على سيستيم وغادي يخرج عندي واحد البواط دو ديالوغ اللي فيها دي زونغلي غادي نمشي لونغلي ماتيريال نكليك عليها غادي يخرج عندي هاد لا فونيتر هادي اللي فيها الجيستيونير دو بيريفيريك اللي غتكون عندي بحال هاد الشكل هنايا اون فوا هاد اما بهاديك لا ميثود ولا ندير كاع تو سامبلومون غادي نمشي للبيرو وغادي نشوف البوست دو ترافاي ونكليكي عليه نكليكي عليه بالبوطون دروا ونمشي لبروبريتي بروبريتي غتخرج لي هاد لا فونيتر هادي وهنايا عندي غادي نمشي لونغلي ماتيريال وتحت راه هي جيستيونير بيريفيريك ونكليكي على جيستيونير دو بيريفيريك اون فوا كليكيت عليه غتخرج عندي ها هي عاوتاني جيستيونير دو بيريفيريك هنا راه ما فيها لا بوان ديكسكلاماسيون لا بوان دانتيروغاسيون اون جون صفر. اذا هنايا كلشي الي بيان انستالي راه كارت جرافيك راهي انستالي كارت ريزو انستالي كلافيي كونترولور نتاع لي ليكتور ديسكيت حيت هذا كنا فيه ليكتور ديسكيت وكاين الكونترولور نتاع الاتا ولا سميتهم هادو لي ديسك دور الكونترولور اوديو الكارت الصون ليكتور سي دي روم وفيه سي دي دي في دي وانسي دو سويت يعني كلشي راه هو بيان انستالي. اذا هنايا غادي نكونوا كملنا الانستالاسيون نتاع السيستيم ديكسبلوطاسيون هذا الويندوز اكس بي كنموذج وغادي نخليو الاسئله ونشوفوا من بعد الانستالاسيون نتاع لي زوتر ابليكاسيون اللي غادي يكونوا هما لي يعني من غير لي سيستيم ديكسبلوطاسيون كاين لي لوجيسيال دابليكاسيون اللي غادي نشوفوهم من بعد. السلام عليكم.